السلام عليكم، معكم حفظاني يوسف. واليوم غادي نشوفوا لا دوزيام بارتي ديال ليسكونط كوميرسيال واللي غادي ندويو فيها على لا فالور نيت كوميرسيال. في لا بروميير بارتي كنا دوينا على ليسكونط وقلنا ان ليسكونط كندويو عليها فاش كيكون واحد لو كوميرسون عنده ان ايفي ولا دي زيفي دو كوميرس ومحتاج الفلوس وما قادش يصبر حتى توصل لا دات دو ليشيونس باش ياخذ الفلوس ديالو من عند لو كليون. وفي هذه الحاله كيقد يمشي عند لا بنك ويطلب منها انها تاخذ من عنده هذاك ليفي دو كوميرس وتعطيه بالمقابل واحد القدر مالي اللي كيتعتبر بحال واحد لو كريدي ولا واحد لافونس اللي كتعطيه ليه لا بنك بالضمانه ديال هذاك ليفي دو كوميرس. وبطبيعه الحال لا بنك ما كديرش هاد لو سيرفيس غراتويتمون، كتاخذ فيه واحد المقابل، وهذا المقابل هو اللي كنسميوه ليسكونط كوميرسيال، واللي ما خصوش يتغلط لينا مع ليسكونط فينونسيي اللي كنقراو في لا كونطابيليتي واللي كيتعتبر ان ريدكسيون فينونسيير. دونك السؤال المطروح هو واش لا بنك فاش غادي نعطيها لي في دو كوميرس باش تاسكونطي ليا واش غادي تاخذ غير لو مونطون ديال ليسكونط ولا كاين شي اقتطاعات اخرين؟ الجواب هو انه كاين بزاف ديال الاقتطاعات اخرين. لا بنك فاش كنعطيوها تاسكونطي لينا ان في دو كوميرس كتحسب ليسكونط كوميرسيال وكتزيد عليه دي فري و دي تاكس اخرين اللي هما لي كوميسيون ولا تي في. وهاد الاقتطاعات كاملين هما اللي كنسميوهم لاجيو. دونك لاجيو تي تي سي كيتكون من ليسكونط، وإلا كان عندنا بزاف ديال لي زيفي ا اسكونطي كنحسبوا ليسكونط ديال كل ايفي فيهم وكنجمعوهم وكنسميوهم ليسكونط جلوبال ولا ليسكونط توتال، زائد لي كوميسيون. ولي كوميسيون هما عباره على دي فري اللي كتزيدهم عليك لا بنك على قبل داك لو سيرفيس اللي كتقدم ليك. وكاين بزاف ديال لي كوميسيون بحال لي كوميسيون داكسبتاسيون، كوميسيون دو بوردورو، كوميسيون داكسبتاسيون، كوميسيون دو كوريي. وهاد لي كوميسيون كيكونوا سوا دي كوميسيون فيكس وهما اللي كيهمونا ولا دي كوميسيون فاريابل. فاش كنقولوا دي كوميسيون فيكس يعني ان دوك لي فخي اللي غادي نخلص على ديك لا كوميسيون ما كيتبدلوش وما كياخذوش فيهم بعين الاعتبار لا فالور نومينال ولا لا دوري. مثلا حطيت 3 ديال لي زيفي وقالوا لي ان لا كوميسيون داكسبتاسيون كتساوي 3 دراهم، يعني كل ايفي غادي نخلص عليه 3 درهم، وغادي نشوفوا هادشي في لي زيكزارسيس. اما لي كوميسيون فاريابل بالنسبه للناس اللي كيخدموا بان سيستيم فرونسي فهما تيكونوا سو فورم دو بورسونتاج وكيتحسبوا على لا باز ديال لي سكونط وكنزيدوا لا تي في. دونك اون فوا كنحسبوا لي سكونط و لي كوميسيون كنجمعوهم باش يعطيونا لاجيو اور تاكس، وبطبيعه الحال خصنا نزيدوا عليه لا تي في باش يولي تي تي سي. لا تاكس سور لا فالور اجوتي هي عباره على ان امبو ديريكت اللي كيخلصوا لو ديرني كونسوماتور واللي كيستافد منه هو ليطا. وفي هذه الحاله لا بنك ما كتكون الا وسيط. اللي خصنا نعرفو هو ان لو طو دو لا تي في بالنسبه لي زوبيراسيون فينونسيير هو 10%، وشحال هادي كان 7%. يعني ردوا البال الا خدمتو دي زيكزارسيس قدام غادي تلقاو فيهم 7%. دونك لا تي في كتحسب سور لا باز دو لاجيو اور تاكس، يعني كناخدو 10% ديال لاجيو اور تاكس وكنقدو عاوتاني نكتبو لا فورمول على هاد الشكل: اجيو تي تي سي كيساوي ليسكونط بلس لا كوميسيون multiplié par 1 plus le taux de la TVA. وهنا في هاد لا فورمول راه عملنا بلاجيو اور تاكس. باش نفهمو مزيان غادي نمشيو نديرو اون ابليكاسيون. calculer la valeur nette commerciale de l'effet de commerce de valeur nominale de 50 000 dirhams d'échéance le 30 juillet 2020 et remis à l'escompte le 6 avril de la même année aux conditions suivantes: taux d'escompte 10%, commission de courrier 10 dirhams, taux de TVA 10%, tenir compte d'un jour de banque. دونك هنا طالبين منا نحسبوا لا فالور نيت، ما نقدوش نحسبوا لا فالور نيت قبل ما نحسبوا لا جيو تي تي سي. وباش نحسبوا لا جيو تي تي سي اول حاجه خصنا نديروها هي نحسبوا ليسكونط كوميرسيال. عندنا لا فالور نومينال اللي هي 50000 درهم، عندنا لا بيريود اللي هي ما بين لا دات دو نيغوسياسيون ولا روميز على ليسكونط ولا لا دات ديشيونس. غادي خصنا نحسبوا لو نومبر دو جور ما بين هاد جوج ديال لي دات وعاطينا لو طو ديسكونط اللي هو 10%. نحسبوا لو نومبر دو جور عندنا من لو 6 افريل اللي هي لا دات اللي مشينا فيها لعند لا بنك باش ناسكونطيو لي في ديالنا حتى لو 30 جويي اللي هي لا دات دو ليشيونس ديال لي في. لو موا دافريل دازت فيه 6 جور، غادي ناخدو غير الايام اللي بقاو فيه واللي هما 24 يوم. لو موا دو ماي ناخدوه كامل هو ولو موا دو جوان، ولا دات ديشيونس هي لو 30 جويي يعني غادي ناخدو 30 جور في جويي. غادي يعطيونا 115 جور وغادي نزيدو عليها ان جور دو بنك اللي عاطينو لينا في المعطيات. هاد لو جور دو بنك كتزيدو لا بنك، وبعض المرات قد يكون اكثر من ان جور دو بنك الى جمع الويكاند. هاد الايام اللي كتزيدهم لا بنك جينيرالمون
فاش كتاكوردي واحد لو كريدي ولا فاش كدير دي زونكيسمون، والهدف منهم بالنسبه لا بنك هو انهم يزيدوا في لاصوم اللي غادي يربحوا في هاد لوبيراسيون اللي كيديروا، حيت فين ما كتزاد المده كيتزاد الربح ديال لا بنك. دونك لا ديوري عندنا هنا في هاد ليكزارسيس هي 116 يوم. كنعوضوا هاد لي دوني في لا فورمول ديالنا ديال لي سكونط اللي ديجا شفنا كيفاش كنحسبوها من قبل، وغادي تعطينا 1641.11. اون فوا حسبنا لي سكونط كندوزو لي كوميسيون. عندنا اون سول كوميسيون 10 دراهم كوميسيون دو كوريي، غادي نزيدوها على لي سكونط باش تعطينا لاجو تي تي سي اللي كيساوي 1651.11. غادي نمشيو نحسبوا لا تي في. قلنا لا تي في كتساوي لاجيو اور تاكس فوا لوطو ديال لا تي في اللي هو 10%، اللي غادي تعطينا تقريبا واحد 165 درهم، واللي غادي نزيدوها على لاجيو اور تاكس باش تعطينا لاجو تي تي سي اللي كيساوي في هذه الحاله 1816.22 درهم. هاد 1816 درهم هو المبلغ الاجمالي اللي غادي تاخذ لا بنك. دابا عاد غادي نقدو نحسبوا لا فالور نيت كوميرسيال. لا فالور نيت كوميرسيال هي شحال غادي تعطيني لا بنك ديال الفلوس الا عطيتها ان ايفي دو كوميرس. لا بنك غادي تعطيني القيمه اللي مكتوبه في هاد ليفي دو كوميرس واللي كنسميوها لا فالور نومينال ناقص الاقتطاعات اللي سميناهم لا جيو تي تي سي. في ليكزامبل ديالنا لا فالور نومينال كتساوي 50,000 درهم ناقص لا جيو تي تي سي اللي حسبناه واللي كيساوي 1816.22 اللي غادي يعطينا ان فالور نيت كوميرسيال ديال 48,183 درهم. هاد 48,183 درهم هي اللي غادي تعطيها لا بنك للسيد اللي عطاها ليفي دو كوميرس ديال 50,000 درهم. دونك هنا نقدو نفهمو بلي لوطو ديسكونت اللي كتعطينا لا بنك فاش كنبغيو نديرو لي سكونت للان اف ما كيعبرش على الاقتطاعات كامله اللي كدير لا بنك، حيت في لو كالكول ديال لي سكونت ما كناخذوش بعين الاعتبار لي كوميسيون لا تي في. وإلا بغينا نعرفو لو طو ريال دي سكونت، يعني لو طو اللي الا عوض شوف لا فورمول ديال لي سكونت غادي يعطيني لو ميم ريزولطا اللي لقيت فاش حسبت لاجيو، غادي خصنا نستعملو هاد لا فورمول. لو طو ريال دو لي سكونت كيساوي لاجيو تي تي سي fois 36,000 sur la valeur nominale fois la durée réelle. وفاش كنسمعوا لا دوري ريال يعني غادي ناخذوا لو نومبر دو جور اللي ما بين لا دات دو نيغوسياسيون و لا دات دو ليشيونس وما غاديش نزيدوا عليهم لي جور دو بونك. نرجعوا ليكزامبل ديالنا ونطبقوا هاد لا فورمول. اجيو تي تي سي ديجا حسبناه اللي هو 1816.22 فوا 36,000 sur la valeur nominale ديال لي في اللي هي 50,000 درهم فوا لا دوري اللي هي 115 نقصنا هذاك لو جور دو بونك اللي كنا زدناه من قبل. لو طو اللي لقيناه كيساوي لينا 11.37%. بور فيريفي كو لو طو اللي لقيناه صحيح ولا لا غادي نرجعوا لا فورمول دو ليسكونت، وفي بلاصه ما ناخذوا 10% غادي ناخذوا 11.37. دونك هادشي اللي درنا هنا ولقينا ان ليسكونت كتساوي 1816 درهم، يعني كتساوي لا جو تي تي سي اللي حسبناه من قبل. اخر حاجه غادي ندوي عليها في هاد لا فيديو هي لو طو دو روفيان، ولا نقدو نقولوا بشحال تقام عليا داك لافونس ولا داك لو كريدي اللي عطاتني لا بنك ملي عطيتها لي في دو كوميرس ديالي باش دير ليه لي سكونط. حيت بالنسبه لا بنك داك الفلوس اللي كتعطيني كتعتبرهم بحال واحد لو كريدي، دونك هنا بحال غادي نحسبوا لو طو دانتيغي ديال لا بنك. دونك لو طو دو روفيان كيساوي اجيو تي تي سي فوا 36,000 sur la valeur nette fois la durée réelle. ونرجعوا ليكزامبل ديالنا باش نحسبوا لو طو دو روفيان. عندنا لا جو تي تي سي اللي هو 1816.22 fois 36,000 sur 48,148 fois 115 كتعطينا un taux de revient ديال 11.8%. وهنا كنكونوا سالينا لا فيديو ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في لا فيديو الجايه اللي غادي ندويو فيها على ليكيفالونس دي زيف. صاحبنا سمير عنده واحد لونتروتيان وخصو الا بدا يشري واحد لا فيست باش يلبسها نهار لونتروتيان. ملي دار وشاف لي فيست اللي كاينين دار لو شوا ديالو وشرا اون فيست ب 600 درهم. وملي خدا لا فاكتور ديال هاد لا فيست وبدا كيقرا فيها لقى ان لو بري تي تي سي هو 600 درهم و لو بري اور تاكس هو 500 درهم ولا تي في 100 درهم. وهادشي اللي ما تفهمش ليه وبقى كيتسائل شنو هي اور تاكس وشنو هي تي تي سي، شنو هي لا تي في، شكون اللي كياخذ هاد 100 درهم. وهادشي اللي غادي نحاولوا نجاوبوا عليه دابا. صاحبنا سمير شرا لا فيز ديالو ب 600 درهم تي تي سي. هاد 600 درهم فيها 500 درهم اللي هو الثمن بشحال كتبيع الشركه المنتوج ديالها زائد 100 درهم اللي كتعتبر ضريبه على القيمه المضافه اللي كيخلصها سمير للدوله. ولونتربريز هنا ما هي الا وسيط ما بين